তাহফিজ, রুকাইয়া সরাইয়া ও হিজামা সেন্টারে আপনাকে স্বাগতম। কাঁচপুর, সোনারগাঁ, নারায়ণগঞ্জ। من الجنة والنار بسم الله الرحمن الرحيم والقي يمينك تلقف ما صنعوا انما صنعوا كيد ساحر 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 ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم والقي يمينك تلقف ما صنعوا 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 إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر